اثنينهم فنانين، مو؟ اثنينهم فنانين. هو رسول. بأمانة اثنينهم فنانين؟ الله شاهد، اثنينهم فنانين. يعني هذا يغني لو ممثل؟ هذا غني بعد، فنان هذا. غني. شو هاي رايك؟ السنة بعد. غني لو ممثل؟ ممثل. ممثل؟ ممثل. إيه، فنان فنان. ممثل. روح هيك. لا، انت دير هيك كرسيك حتى العالم. فنان ممثل عمي، شنو؟ ابدأ. شوف رسم قلت لك. العدي اني مطرب، فنان، ممثل يعني. رسول، سؤال واحد لك رسول. ممثل. ممثل. جيد، هاي ممثل. رسول، بعد لا تجاوب على اكثر من سؤال، سؤال واحد لك. يلا. لك رسول. اللي عنده فنان كوميدي. والله فنان كوميدي، فنان كوميدي. العدي مثل بيت الطين؟ لا. لعد هذا ممثل ببيت الطين. ماكو، لا، صار سألتك. أوقف شو لك دقائق. إيه. لا، ما مثل بيت الطين. هذا ما مثل بيت الطين؟ لا. لا، على هذا العدي سألتك، مثل ولا لا؟ لا. لا. اي، ما مثل. ما مثل بيت الطين. اي، صاحبي ما مثل، لا تقول. زين، اللي عندي يغني صح، فنان كوميدي، بس يغني، عنده صوت؟ لا، ما يغني، ما عنده صوت. دقائق. اللي عندي راحل لو موجود هسه عدل؟ لا، موجود. موجود؟ موجود. جيد. زين، اللي عندي كبير، صغير، يعني ايش قد عمره، ايش قد مواليد واصل؟ بس يعني عمره تقريبا بال70. قديم. اي، اللي عنده حاليا يمثل؟ اي. حاليا؟ يمثل. جيد، راح احصل لك، يلا. عادر من الاجابة لو؟ ايه، عادي. هي تخمين غير. يلا ارمي حجي ابو تياجو. قلت لي ما يغني، يعني ما عنده صوت، مو؟ ايه. حسام دعدوش؟ لا. العدة يا راضي؟ ايه. ايه، جيبها. والعباس عرب. زين، ليش؟ لان اياد راضي بالقاع دعدوش، هم اثنين مواكبين حجي، بعدهم واحد قريب على الاخر، هو راح وياه. والعباس انت تقول فوزي نبيل خزان. رجال فوزي قاسم الملاك يجي فوزي نبيل ما خزران. اعرف اسمه. ايه، قلت لك والله ما اعرفه. اعرف فوزي نبيل خزان.